الاخ الياس صابنا واحد الاستضافه، واحد الاستقبال اللي هو سي التوفاني. الحمد لله. والاخ الصديق ديالي اللي هو فيه كل شيء، غني عن التعريف. غني عن التعريف، محمد التوفالي راه في القلب والصديق. التوفالي تا هو راه من الاساطير ديال الغرب. امين الحمد لله. التوفالي تا هو راه اللهم بارك، راه تعقلوا على الفيديو الشهير ديال الطفل ريان، الحمد لله، الله يرحمه والله يجدد ليه الرحمات. في هذا النهار راه كان التوفالي هو وسي نور الدين الشينوي، الحمد لله على كل حال. راه بجوجهم كانوا في ديك المبادره، مشاو هزوا بالا وفاس ومشاو من نيشهم باغيين يجبدوا الدري. شي زعما سي التوفالي راه هو الحضور، سي التوفالي راه وطني حتى النخاع لا ولا السي نور. كنا مع سيدنا ومع الشعب المغربي ومع خوتنا كاملين. الموضوع ديالنا خوتي المغاربة اللي داخل الوطن وخارج الوطن، مع احتراماتي خويا الياس واخويا التوفالي، قطعت فمكم في لسان الهضرة. بعد اللي تهموا خويا الياس، قال الياس نصاب، نور الدين الشينوي نصاب، تلاقوا داروا خطه نصبوا على المنتخب المغربي. حقيقة غادي نقولوها، ولا قلت شي حاجة خارج الحقيقة ربي بغيت ربي ما يشافينيش، حيت لانه باقي حاليا الدري مريض، حاليا الدري باقي مطالع بها سيدي ربي، وباقي خاصو الانسولين 3 mois متابعه دابا. عادش من وراها قالت لي الطبيبة بالنسبة ديال 70% غادا تكون مدى الحياة. دخلناك بالله خويا الياس نسولك وجاوبني على الانسولين غادا تكون عنده مدى الحياة، مدى الحياة. وهاد الناس طالعين كيتهموا فيه وطالعين كيقول لك انا الله يرحمه كانت عنده الانسولين مدى الحياة، امي الله يرحمها كانت عندها الانسولين مدى الحياة. سلالة سلالة. كيفاش جا المرض ديال نور الدين الشينوي؟ نور الدين الشينوي كان هز واحد البوطه كبيرة، بوطه ما كانتش في المغرب كاع، هاد البوطه كبيرة هزيتها عامرة وغادي يهرب بها، وانا كنبيت جوج ادوار، واحد ال concept اللي هو صعيب بزاف. هذيك البوطه الكبيرة من بعد اتصل بيا بحميد الجزار، قال لي قلت له امك بالعين في حالك، وقال لي قلت له لا ما تخافش، ديما تقرا ايه الكرسي وديما هادي وديما هادي. من بعد ديك البوطه الكبيرة تماك عرفت باللي العين كاينه. لا شوف، ولكن حنا هي العين كاينه، وحتى العين الاماراتي كاينه، ولكن حنا ما نوجهوش اصابع اتهام او لا سي التوفالي، ما نوجهوش اصابع اتهام كاملة للعين. راه يمكن يكون شي توكال، انت راك انت كدور اخويا نور الدين، صح، راه الدور وتخشي اخويا في فمك، ها هو التوفالي يقول لك. وقضية اخرى عاوتاني، نهار ماتوا الوالدين ديالي قريب كناكل في الدار. لا انا كنقول لك ماكله الاصدقاء اصاحبي، ماكله الاصدقاء راه plus الاسطورة مات هكا هذاك الشيء اللي بالتوكال. اما العين حنا ما نقولوش العين 100%، حنا ما عرفناش واش شي واحد وكلك، واش العين راه علينا حق، حنا راه كنرضاو داكشي اللي كيدير لنا الله، الشر ديالو والخير ديالو. اولا سي التوفالي الحمد لله. وسي نور الدين غيفتح معاكم دابا، غنفتتحوا مع سي نور الدين. كيفاش نور الدين الشينوي مرض؟ داز هاد اللقطة. كيفاش نور الدين الشينوي مرض؟ ما عرفوش الحقيقة نور الدين الشينوي كيفاش مرض. كان هاز واحد البوطه. نور الدين الشينوي كيفاش مرض؟ نور الدين الشينوي ولا كيفيق يفطر كيرجع ينعس، راه عادي اي واحد كيدير. كتجي اختو مع كل احتراماتي الاخت ديالي اللي دابا مقابله لي الريجيم ديالي وكتقول لي البراوات ديالي، تحياتي هي كنقابله باها كتقابل الوالد ديالي، الله يخليك الله يخليك الله يخليك الله يخليك. تحياتي لها وتحياتي لجميع النساء المغربيات داخل الوطن وخارج الوطن. كطيب لي الريجيم ديالي كدير لي كلشي، احتراماتي لها والله. الخاوه راه حددت.